محل موعدكم مع tips. صباح الخير مجددا مشاهدينا. اليوم بدنا نحضر centre de table لعيد راس السنة، وفينا نستعملهم كمان بعد في نويل الارمن. so لاثنين. اوقات بيكون عندنا فازات بالبيت ما بنعوزهم او بيكونوا فاضيين بهالشكل، وهول رخاص منهم غاليين، واذا ما عندنا فينا نشتري اذا بدنا نعمل centre de table. جبنا مثل لولو فضي بدنا نعمل مع بولات عندنا اياهم، عندنا لون الفضي وعندنا لون الموف وعندنا لون التركواز. بنفضي بال vase بهالشكل، وكمان جبنا هولي مثل ال diamonds plastic، حلوين الالوان هيك لمعوا. وبدنا نحط بولات وبنجيب شمعة بهالشكل، بنحطها شمعة فضية صار عندنا arrangement. بس ناقص نحط ruban فضي نحط نقطة glue gun بالنص. بهالشكل. كمان نقطة. ليكو تقريبا دقيقتين ثلاثة عملت arrangement مهضوم. voilà هذا أول واحد. نعمل واحد تاني. عنا وقت. نقي من الصغار. oops وقعت وحدة ثانية. عم بلعب مع رزق بدي سليه. هلا أنا بدي أضربه بعد شوي. voilà. شفتوا شو حلوة؟ كمان بدنا نحط glue gun تنرجع نحط ruban فضي. بحب كل أغاني نويل ما عدا هالغنية اللي عم تقطع هلا. ما بعرف مين في عنا. صح ايه، وعم بعيطوا وعم بيصرخوا. please حطوا لنا شي موسيقى هيك cool. thank you. حطوا لنا مايكل بوبلي. voilà. voilà هو هن arrangement اتنا. هلا بده يفرجينا شوي zoom جو، ليكوا شو بسيطين وشو حلوين، وفيكم تحطون على الطاولة لعيد راس السنة وكمان لنوال الأرمن. لكن بنجيب شوية لولو بنحطهم بكعب ال vase، و إذا عنا بولات فدار شوي كبار شوي صغار بنجيب الشمعة بنشكها بالنص، اللون الفضي. حلوة رزق. بعده عم يلعب. لازم اروح لعنده اعطيه هلا شي set. انا برجع بشوفكم ب cooking مشاهدينا حول الساعة 11 مع الشيف مارون شديد. À tout à l'heure.